تعال سجاد. ها. مبروك، العراق فاز 3-1. ها؟ 3-1 العراق. لا، خسر 3-1. خب دروح، انت شو فهمك؟ so شنو يا عدنان؟ رجال، انا جاي صيحن عليه، وين؟ غير خسر 3-1. يا اقول انا كنت قاعدة من ذيك الجهة عبالي ربحوا. لا لا. بس ما يخالف. ها. ما يخالف، المهم لعبوا، وبذنون اها يونس محمود لعب جوله، لعب جولة ابن الملحة. لعب جولة هد عليهم لو لعب جولة لعب وياهم؟ لعب وياهم. لا لا، يونس محمود الرجال معتزل، انت بس لعب بالك الورقة بعدها على 120. خاب دروح، انت هسه ما شنو، انت شو فهمك بالرياضة؟ اي شيء. انت تفتهم بالرياضة؟ لا والله ما افتهم، فهمني. ما تفتهم انت. شورت، صوره بشورت. ايه. ما عندك. العب. صوره ارقان ما عندك. اي، شنو يعني مثلا؟ اي شنو، ايش تفتهم اخوش بالرياضة؟ ميثم عشان كان يدرب بساحة ميدان. اي، بس انا افتهم احسن من عندك. اي، شلون والله تفتهمين احسن من عندي؟ افتهم؟ اقيش مالي غير وتعبان ولعبان نفسي على الخسارة. إيه، كلش إيه، جوعان. ايش تريد يا لقيت جوعان؟ قيمة ما اعرف شنو.